فرغ قلبك. لو كان تطيح طاكسي جد وحسان، رايح تسمع كلام anormal يدير الهبال. المرأة تحكم في الراجل، دارت صحبة مع القانون. الاخر راضي بالشي، قال هكذا لازم تكون. وليك l'ANSEJ 100 مليون يسهل زواج. فرغ قلبك معانا، كون رزين ما تتنرفاش. وفرغ قلبك، وفرغ قلبك. تصور انك في يوم من الايام تركب سيارة اجرة، تلقى مراة تطلب من راجلها يقعد في الدار ويقوم بالاشغال المنزلية. انت واش يكون ردة فعلك؟ اذا شوفوا هذا السيد واش كانت ردة الفعل نتاعو. من تحت اطلع، يا الله، بسم الله. Ça va. الو، ما تخرجش شرب قهوه. قلت لك شحال من خطره ما تقلقنيش، ما تعيطليش كي نكون برا وتقلقني، ديرونجيني، d'accord؟ واش راك دير؟ بصح وشنو هادي؟ ما تطوليش. وشنو هادي؟ وشنو درنا جديدة هادي؟ غير الخير. طيب ما تشربش قهوة وما تخرجش من الدار. طيبت العشاء؟ طيب واش درت عشاء؟ انا ناكل سردين في الليل، mais t'es malade على بالك. واقيلك حاب تبات برا، كيفاش هذا؟ واش كاين في الدار؟ ما ناكلش دولما سردين، ودوكا راني جاية نلقاك طيبت لي عشاء، d'accord؟ ربي يسهل عليك. واش دير؟ ما تخرجش تشري، ما تخرجش من الدار. اسمع شاكيب دوشت له. معليش ما تهدرش بالتشناع. الو، سمعتني؟ c'est bon، دوك نجي ونشوف هادي c'est bon تاعك كيفاش دايرة، parce que اقسم بالله راك تحوس تبات برا apparemment. هيا روح، هاتو تاع هاي رجال تاع اخر زمان، سبحان الله. شي كيف كيف. شكون هضر معاك انت؟ بصح انا هضرت معاك انت. سبحان الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ماشي كاع كيف كيف. تجيني بلا ولا نجيك؟ كاين راجل كاين واجب. لا لا خو، قلت لك الرجال كاع كيف كيف، على بالي علاش قلتها. la preuve دايني كورسه وترفد لي عباد معاك. انت قلت لي رفدو. ما قلتلكش رفدو، قلتلكش رفدو. حطني خويا هنايا، حطني. معلومة هي خاصك. معليش تسكت راني نهضر. انا ساكت. الو، اللي كنت نهضر ما قلت لك والو. ايه معليش تسكت راني نهضر. الو، كوبيت لي فيه وتجي نسقسيك. الله. D'accord. حسب لي كوبيت لي فيه وتجي. دن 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 دن. ما نكوبيش. مع من راك شعب مريض؟ نتوما اللي مرضى، نتوما رجال اللي مرضى. لا حول. نتوما اللي مرضى وقادر روحك، d'accord؟ سبحان الله. مع السيد مانيش معاك. او معاك؟ يهضر معايا. ها؟ يهضر معايا. بصح انا مانيش نشوف يهضر معاك. كان يهضر معايا من طاير لهنا. مليح الجزائر. راك sûr؟ بالك بالك برك تغلطوا تهضر عليا، هذا واش نقول لك. ما هضرتش، قلت الرجال انا هضرت، هما ما هضروش انا هضرت. هما تنقول كي تعيطي انت مشتريه؟ لا لا، تهضر معاك قالت الرجال، قالت الرجال كاع كيف كيف. انت مالك ماشي، ما تقدرش تهضر علينا parce que ما تعرفناش. هي تهضر بصح تسمع انت بلي الرجال كاع كيف كيف، واش ما عندها؟ واش تفهمها؟ فما بدا كاع كيف كيف، ولا انت يا بارد قاعد واحد اخرى. الرجال تاع اخر الزمن. ايه هي اللي تهضر علينا. انت تاع قديم الزمن انت. صحيح تهضر عليا، تهضر معنا، تهضر مع التليفون. حنا خاطينا حنا. يعني نهضر مع راجلي ما فهمتش هو. هي تهضر على راجلها، راجلها تاع اخر الزمن. تهلا هذوك انت مرتاح، اسمح لي. تهضر على راجلها ماشي تهضر علينا. صوتي صوتي شحال نعطيك خويا؟ روح روح. لا لا بلا يماك نخلص. ومن بعد خلصني في الهواء. لا لا ما خلص. روح روح. لا يماك نخلص. يا ودي ندور دوك نهبط. ومن بعد ساعة. وين كيما سيدي نتايا؟ ها؟ ديدوش ريقنا. كاين واحد. جمعتيهم انا الرجال كاع. صح واش بيك دركا واش بيك؟ ما قلتليش ما هدرتش عليك. كاين مشتري طلع ما تقوليش الرجال ماشي كيف كيف. ما تسالنيش يا خويا القانون راهو مش من القانون. انا هضرت وانا في قانون في دار شرع نقول لك قانون. انا في دار شرع انا وين حبيت كيما هوات لك هذيك هي يا خويا. قانون راهو في صفي نهضر كيما نحب ندير واش نحب. لا خلاص ما هاتك. الو حبيت تسمعني مليح؟ علاش ما خلتنا معليش كي نجي ندير لك قطرة زيت سخونة في ودنك باش يديبوشا ودنك تولي تسمع مليح. كي وليت فهمت الحومه واش خويا ندورو مليح تساعدك كيف كيف. الو انا خايف. علاش تخاف؟ خلاص نجي نخرج من الدار. لا اله الا الله محمد رسول الله. راح تهبلني رجال تاع اخر زمان. صح رجال تاع اخر زمان. كيف تليفون خليكش معايا. راني معاكم كاع دوكا راني تقلقت راكو كاع كيف كيف. لا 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 كاع كيف كيف. انا واش دخلني؟ ما تسالنيش اخويا. لا لا خويا كاع كيف كيف اسمح لي. انت كي تهضر في التليفون يا خويا حرية التعبير نهضر كيما نحب. ماشي وشنو ماشي؟ وشنو ماشي؟ كي تهضري في التليفون كملي هضري في التليفون. ما تسالنيش نهضر كيما نحب. نجمع كاع كيف كيف. تروحي لبعيد انت اقسم بالله. انا ماشي كيف نهضر معاك وخصني منك ولا بالله تروحي. ها يا سيدي قول لي علاش نروح لبعيد؟ انت عندك لسان، عندك فصاحة اللسان كما يقول. عندي فصاحة اللسان؟ تما j'ai pas le droit نهضر مع راجلي ولا كيفاش؟ لا لا عندك droit تهضري مع تهضري مع راجلك واحد ما قال لك. واش دخل فصاحة اللسان في تهضر مع؟ تقولي ماشي رجال. oui نعبر كيما نحب انا. والله غير راجل يا خويا الله يبارك. انا pour moi ما انا ما قلتلكش ماشي راجل. قلقني. اصبر دوك نهضر معاك. اصبر دوك نتفاهم معاك اليوم. والله غير تبات برا والله. والله غير تبات برا على القنطه اللي درتها لي اليوم. انت تضحك؟ معليش نضحك. اما لا زير اللي قدام كاش barrage نوريك الضحك. انا قدام انا barrage زير اللي قدام كاش barrage نوريك. مدام والله العظيم. السيد زير اللي قدام كاش barrage. راك تضحك؟ علاش نضحك؟ والله غير تخلص عليك مال. علاش تخلص عليا؟ خلاص عليك مال. الا ما جبتش 4 شهور في الحبس ما تسماش. قال لك انا قالوا له يعاقب 6 شهور ماشي 4 شهور. 6 شهور ولا 4 ما يهمش. المهم تتعاقب. والله اليوم خو ماما عندها دراهم تخرجك. لا لا والله ماما عندها دراهم تخرجك. قلت لك خلاص ورجال. والله ماما عندها دراهم. قلت لك خلاص ورجال. ماما beaucoup تيك. قلت لك خلاص ورجال. لا لا اليوم يا خو صح صح. انا نهضر معاه بكري كانت هكا. كانت هكا. خلاص دوك تقول لهم تحبس عند الدولة تقول لهم هذا ديك تقول لهم هذا بنيت ديك. دوك حنا نيعو في الدار ما نجيش نخرج ما نتزوجو ما نديرو والو. انت مزوج؟ ان شاء الله. ان شاء الله. انا ناوي الحلال انا. ان شاء الله. راكي معروضة déjà 33. ان شاء الله. ان شاء الله طيح فيه مرة تشرب لك المرأة. واش تشرب لي؟ على حساب الصرف اللي عطيتيه. ما شكيتش انا نسكن في القصبة اختي. لا تاكل الخبز اليابس. تاع غير حم بابك خويا شوف لي وين ما كاش غاشي حطني. مرة تاكل الخبز اليابس ما قعدتش دوكا مرة تاكل الخبز اليابس. تشرب بالبن وتاكل الخبز اليابس. ما قعدتش دوكا مرة تاكل الخبز اليابس. انا شوية تحت باش خاف شبيك ما خاصك تعرض هذا. باك تخلع فينا. وين ما كاش غاشي يا خويا حطني. وين ما كاش غاشي ضربينا وين ما كاش غاشي. ما تقلقنيش حطني وين ما كاش غاشي سبحان الله. شحال حقك يا روح الكورسه خلصه من عندي. والله غير صح. باش نبين لك بلي انا ماما عندها دراهم. لا لا ما نخلص. نحبوا الرجال والله ما نخلص. لا لا انا نخلص. لا لا والله ما نخلص عليك. لا لا خويا يا خو يا خو انا اللي نخلص عليك باش نبين لك بلي باش نبين لك والله على بالي بالله على بالي. السلام عليكم. سلام. ça va؟ ça va انت وقادك وقادك. ما غلطتنيش ماشي سكوتر عندها لسان تعرف تهدر. مسات لسان. هيا واش تقول غاشي فيها؟ لا تعرف تخدم. السلام. صح احمد. صح رمضان. فرق قلبك لو كان تطيح تاكسي جد وحسام رايح تسمع كلام anormal يدير الهبال. المرأة تحكم في الراجل دارت صحبة مع القانون. الاخر راضي بالشي قال هكذا لازم تكون. وليك l'ANSEJ 100 مليون يسهل زواج. فرغ قلبك معانا كون رزين ما تتنرفاش.